ما تديهش؟ علاه؟ فهميني فهميني. وانت واش بيك جدها علينا؟ شوف لالا مولاتي تاع اختك جا خطبها واحد كي العسل، خدام بدارو، غير هو عند والديه، قالت لك غير هو اللي ما نديهش. والله ويبقى غير هو في الدنيا ما نمديه، والله ما نديه. يا وراكي في وقت الزواج ما تنسايش روحك، دايرة في بالك تبقاي هنا ولا؟ فهمي يا البغلة فهمي، هذا الراجل البنات راهم يحلموا بيه، يحلموا بيه الصباح وعشية. ما نتزوجش ماشي بالسيف يا اخي، برضايتي. ايا بلعي فمك ولا دوك نجي نخمج لك الراسه تاع والديك، ما تعرفينيش كي ندورا. و déjà شوفي راني مقلقة منك، غير ما وين تشوفيني ما تدوريش، ما تدوريش قدامي، ما نشوفكش هكا كشكل ما نشوفكش. يما فهميني، ما عندوش خواتاتو، كي ما عندوش خواتاتو انا مع من ندير المشاكل؟ انا ما نقدرش نعيش بلا مشاكل. لما يا والله غير هو اللي تدي هذه تليق لها طريحه، اما ماهيش تاع الملاحة. نشوفوا تو تربيه كي دايرة ما عرفتش، الله غالب.